الراجل ما كيجيش بالنقاش. شتي الراجل ملي كيولي كيقول لك اعطيني اتساع، ما كيبقاش ديك الساعة الحوار والنقاش، لا، حيت اي تنازل منك واي ضعف شافو في عينك عنده هو قوة. شوفي شكون اللي غيتهلا فيك وشكون اللي غيتهلا فيك، كي الله اللي غيتهلا فينا كاملين. الاستاذة العظيمة، القرار الصعيب راه هو الصحيح، فهمت؟ القرار الصعيب اللي ما قاداش تاخديه هو الصحيح. تقادي شوفي ما ديري، فهمتي؟ كتضيعي في الوقت نتاعك، وما تحاوليش تخليه في صفك ولا ترضيه بديك الطرق اللي كديري انت، الهضرة ما غادي ياخذ، فهمتي؟ السيد كان وشرب، فهمتي؟ قناع، وليتي كتبان بحال جداه، او توحش لاله ومالي وتقرقب في السطالي، فهمتي؟ والضحك ديال الهايبات، فهمتي؟ انت داك الشيء انت غتولي تعرفي ليه، انت غتطلقي، غتولي عندك تجربه في الرجالة، فهمتي؟ شي ما كاينش انك غتمشي تحلي الباب لاي واحد، خصك توقفي على رجليك الاستاذ العظيم، خاصك تضيقي عليه الخناق. الشريف العلوي الراجل اللي كيذكر الطلاق ما كيقولوش لمرته، كيمشي يديرو في المحكمة. راه كما انت صابر معايا، حيت انت رجعتيه كامل قدامك، رجعتيه كامل 15 عام ولا 12 عام ديال الفرق ديال العمر، فهمتي؟ ما هو حتى حاجة وساكنه غير فوق، فهمتي؟ ما كايناش شي حاجة اللي مخليها انت اللي غادي تطلعوا لك هو للسما. خاصو يبدا يعرف نقاط الضعف ديالو باش يتراجع على الافكار، فهمتيني؟ راه انا صابر على شي حوايج، انا علاقة جنسية متكاملة معاك ما عمرني حسيت بها، وشوفي كيفاش غيبدا يدور يعض الزنطيطه، فهمتي؟ راه هذه هي النقاش. واش شتي واحد كيقول لك سير عطيني اتساع وانت كتقول لي علاش وانا اش درت لك، ينعل جدك في هذا النهار، ينعل جدك. اي وحده طاحت في هذا الموقف اللي غنهضر فيه دابا، ما كندوي لا على عشرة لا على التعامل لا على حتى شي حاجة. ملي الراجل كيجي كيقول لك الشريفيه ما بقيتش باغي نكمل معاك، سير عطيني اتساع، ما ديري لا ما ديري بحساب لا التربية ديالك لا والديك لا عشرة دوزناها لا ولاد، ديك الهضرة سيري كولي، هذيك الهضرة تخربيقه تزربيقه. الراجل ملي كيجي يخرج فيك عينك وكيقول لك عطيني اتساع ما بقيتش باغي، خاصو يلقى جنيه قدامه اللي تضرب دير مو تشيرو من الاخر. خاصو يعرف على ان انت اصلا بلا بيه غتعيشي الحياة السعيدة. اش كتصحابي دابا انت اللي راه واحد كيقول لك سيري عطيني اتساع وانت كتقول ليه لا اجي نتناقشوا انا ما عرفتش شنو غادي ندير، والذي لا رب سواه والله واخا تحيدي كلاويك وتعطيهم ليه تيسمح فيك، حيت انا عارف الشميت اش كيسواو، كنعرفهم، عز عليهم اللي يضحك عليهم، عز عليهم اللي ينصب عليهم. واحد انا كندوي معاك انت فهمتي، انا ما جاوبتكش في الخاص، ولكن بنادم باش يستافد. واحد حياته كاملة هو داير مع الفاسقات وكيضرب الطاسه والزبل، اش مولف الهاربات. ملي تعطاتو وحده قدمت ليه الحياة في الحلال ما عجبوش، حيت هو الداخل ديالو الشيطان. شكون اللي غتعجبو؟ شكون هي غتعجبو؟ الشيطانه بحالو. شكون كنتي من صحاب السروال الجين لاصق لك على مؤخرتك وجامعة شعرك وهاللاواز ديال عينيك على السماء، والله تيلبد. كون كنتي من صحاب الشفار والضفار وتشوفي واش غادي يلبد ولا ما يلبدش. جالسة كتقول لي يا بن شوف قريت التعاليق ديالك، قريت ال message ديالك، ضريتيني في خاطري، فهمتي؟ ما قديتش نكتب لك، فهمتي؟ خاصني نجاوب audio، ما عنديش نمرتك وما غاديش نطلبها منك. قلت الله يكون نجاوبها، كاينش. ما فهمتش انا، ما فهمتش انا وحده كيتقال لها عطيني اتساع وهي دايرة بحساب التربية ديال والديها، دايرة بحساب العشرة اللي دوزنا، دايرة بحساب الولادي. ينعل جدو، ينعل جدو الحساب. لا ما داروش هو راجل، والله لا درتو انا مراة، والله لا درتو بالرب. راه انت الانسانة الضعيفة، انت هي المخلوق الضعيف، انت اللي خاصو يحتويك. باش انا ندير الحسنة بالعالم كامل ونضر صحتي ونضر خاطري باش واحد يمشي فين بغا وما يجي عندي تا يشري فلوس ويبدا يبين لك الندم. الراجل ملي كيكون عاطيه الزلوق وتقرقي بالناب وما كيباتش في دارو، عندك ملي يجي عندك تفرحي، راه ما كيجي عندك حتى كيقلو فلوسو، حتى ما كيبقى فين عاطي الراس، حتى كينصلوه. حيت هذوك الناس اللي كيخرج معاهم ما كيعترفوش بالهضره، دازو من هادشي اللي دزتي فيه انت. الهضرة ما كتجيب والو، فهمتي؟ الهضرة ما خداماش. اعطينا المفعول، واعطينا المفعول، اعطينا شي حاجة ملموسة، اعطينا شي حاجة ملموسة. الهضرة الخاويه، هضره خاوية، هضره خاوية. واحد يجي يسمح فيك وانت باكا كتزقزقي، لا اجي نتفاهموا، اجي سيري. عرفتي تمشي تشوفي هذاك الشمات اللي عندك، تمشي تشوفيه مع الهريبه اش كيدير، تبقاي تضحكي على راسك. ما كيسواوش الضفار ديالك، الطيبة ديال قلبك ما كايناش، والله ما كاينه بالرب. وانت كتسناي. شحال مرة قلت لكم الحق كيتخاد ما كيتعطاش، شحال مرة قلت لكم عباد الله. صافي راجلك يبدا يقول لك سير انا ما عندي ما ندير بك، نطلقك، قولي شريف والمونغوليا تتعالى انا كتقول لي نطلقك وجاي دافع عليا الصدر ديال بيبي، داير بحال الذكر، داير بحال مارادونا، وطلقك سير قولها في المحكمة وعطيني حقوقي وسير الله يعاونك. اش بغيتك انا كنت داير؟ حتى الراجل اللي ما يسافر بك، ما يخرج بك، ما يلبسك، ما يدهبك، ما ينقرك، ما اش بغيتي به الزنطيط؟ وراه عطا الله الزنطيط. قولي لي سير حيد من قدامي، وانت سير كل راجل بعدا، اما كتصحاب هذاك الشيء اللي عندك هو التسير باش تفيقيه من القلبه، حيت هو تغر، حيت اش تبقيتي تكبري به تا ولا كيصحاب راسو امير سلطان زمانه. انا كنقول لك اودني منك، اودني منكم تحضروا راسكم. ما عمرك تحضري راسك، حضري راسك للرجال اللي كيستاهلوا، اللي دايرين بحسابك وكيخافوا الله فيك. اما الشميت يبقاو عند مواتهم، اصلا الوالدين ديالهم ما راضيينش عليهم، بقيتي عاد ترضي عليه. هضره الخاويه نجيو عاطينها اللبكه والشكا. خويا كامل اش غندير؟ اش غديري؟ اش غديري؟ ما عندك ما ديري. خرجي عينيك اشري فيه، خرجي عينيك. الراجل ملي كيوصل معاك للطلاق صافي السنة تلقي السهنه، السنة تلقي الساعة. غندير بحساب حتى شي حاجة، انا اللي بغى يوقع عليا وعلى اعدائي، ماشي عرفت هو باش قبل ما يجي يقول لك الطلاق يعرف ردة الفعل ديالك كثير، انك ماشي غتمشي تبكي وتجلسي في داركم، غتمشي من دارو غتمشي للمحامي ديري القانون ديالك باش يتحسب عليه الصير ديال بنته. وشوفي ديك الساعة الحبس راه كيربي. راه باش نقول لك عاش الملك وعاش القانون ديالنا. هضره الخاويه. وشوفي واش غيبدا يتراجع ولا لا. توريهم لي انا قبح منه راه مسكتو، قبح منه كيطيروا 15 عام. السيدة واخده نواره قابله بواحد عنده 15 عام، ولا هزو يبول منه كبر منه ب 15 عام، ولا ما عاد هزو يبول منه، علاقة جنسية ما فرحاناش بها، جابت الاولاد عب الواجب الوطني ومازال نافخ ريشو. تسيروا من الهضرة الخاويه، نتوما اللي طيحتوا براسكم. تولينا حنا باغيين نبولوا عليكم، ماشي تا بغينا.